السلام علیکم. آج ہم انشاءاللہ سورۃ المطففین کو سیکھ کر پڑھنے کی کوشش کریں گے. تو یہ چلتے سبق کی طرف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویل للمطففین الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون وَإِذَا كَالُوهُمْ أَوْ وَّزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ. أَلَا يَظُنُّ أُولَئِكَ أَنَّهُمْ مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم. ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. كلا بل ران. یہاں پر ہلکا سا وقف کریں گے لیکن سانس نہیں ٹوٹنا چاہیے. ٹھیک ہے. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ محجوبون. ثم إنهم لصال الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. وما أدراك ما عليون
ما علیون کتاب مرقوم کتاب مرقوم یشہدہ المقربون یشہدہ المقربون ان الابرار لفی نعیم علی الارائک ينظرون تعرف في وجوههم نظرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون صدق اللہ العظیم. آج کا ہمارا سب ختم ہوتا ہے یہیں پر. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ چیپٹر کے ساتھ حاضر ہوں گے, نیکسٹ سورت کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک آپ پریکٹس کریں. اللہ حافظ.